ايه الاخبار؟ يا رب تكونوا بخير واهلا بيكم في فيديو جديد معانا. فيديو النهارده هيكون مختلف شويه، لاننا هنتكلم عن ازاي نقرا ونكتب عربي، ازاي نكتب كويس بخط الايد، وازاي نعرف نقرا كلام مكتوب بالعربي بخط الايد. في ناس كتير بيكون عندهم مشكلة لما بيقروا ورقة مكتوبة، يعني حد من المتحدثين الأصليين للغة العربية كتب الورقة دي بإيده. عادة الناس بيكون عندهم مشكلة لأن الكتابة بالإيد أحيانا بتكون مختلفة شوية عن الكتابة اللي بالكمبيوتر. فالنهارده هنتكلم على شوية حاجات بتخلي الكتابة بالإيد مختلفة شوية، وإزاي نعرف نقرأ الكلام زي المتحدثين الأصليين. يلا بينا نبدأ. أول حاجة هي النقط. في حروف بيكون عليها نقطتين زي حرف التاء، تمام، زي حرف القاف مثلا. فعادة احنا النقطتين مش بنكتبهم كده، عادة بنكتبهم كده، تمام، قاف كده، بتكون بس شرطة، تمام. يعني مثلا لو عايز اكتب كلمة زي كلمة تمر، تمر، طبعا تمر هو الديت فروت، تمام. فبكتب تمر كده. لو عايز اكتب كلمة مثلا قمر او قمر، تمام، فبكتب كلمة قمر كده، مش بكتب نقطتين. برضو الحروف اللي بيكون عليها 3 نقط زي مثلا حرف الثاء، عادة ال3 نقط بنكتبها كده، يعني زي جزء من مثلث، تمام. يعني هنا مثلا لو عايز اكتب كلمة ثعلب، تمام، ثعلب يعني فوكس، فبكتب كلمة ثعلب كده، تمام. فدي أول حاجة معانا هي النقط. أي حرف عليه نقطتين بنستخدم شرطة، وأي حرف عليه 3 نقط بنكتب ال3 نقط بالطريقة دي. تاني حاجة معانا هي حرف السين وحرف الشين، تمام. حرف السين عادة بيتكتب كده على طبعا الكمبيوتر، وطبعا ناس كتير بتكتبه بالطريقة دي، وممكن يتكتب كده لو هو بين حرفين، تمام، لو هو في نص كلمة. طيب دلوقتي أنا لو عايز أكتب بخط الإيد، عادة الناس بتكتب حرف السين كده، تمام، بس شرطة، ولو في نص الكلام بيكون كده. يعني مثلا لو عايز أكتب كلمة زي كلمة السلام عليكم، أنا هكتب السلام عليكم كده، السلام، تمام، عليكم، تمام. طبعا هنا ده حرف السين، وهنا طبعا في عليكم انا بكتب حرف الياء مع شرطه، يعني طبعا دي معناها نقطتين، تمام. نفس الحاجه موجوده مع حرف الشين. حرف الشين عاده بيتكتب كده، لكن عادة لما بنكتب بسرعة بنكتب حرف الشين كده. يعني مثلا لو هكتب كلمة شمس، فأنا هكتب كلمة شمس كده، تمام. طبعا هنا ده حرف الشين وده حرف السين وهنا الميم، فدي كده كلمة شمس. تالت حاجة معانا النهارده هي حرف العين.
حرف العين طبعا هو بيتكتب كده لما بيكون منفصل، لكن لو في نص الكلمة ممكن نكتب الحرف بطريقتين، ممكن نكتب كده وممكن نكتب كده. تمام؟ يعني مثلا لو عايز اكتب كلمة زي كلمة صعب، صعب، طبعا كلمة صعب معناها difficult بالانجليزي، فانا هكتب كلمة صعب، هنا ادي الصاد وهنا عين وهنا لا، وممكن اكتب كلمة صعب كده. تمام؟ طبعا هنا ده حرف العين وهنا ده حرف العين. تمام؟ نفس الحاجة لو هكتب كلمة فعل، فعل ممكن اكتبها كده وممكن اكتبها كده. رابع حاجة معانا النهارده هي حرف الحاء والجيم او الجيم والخاء. طبعا احنا عارفين ان ده حرف الحاء وده حرف الجيم او الجيم وده حرف الخاء. تمام؟ لما بيكونوا في وسط الكلمة بيكون شكلهم كده، ده الحاء وده الجيم وده الخاء. تمام؟ لكن عادة لما بنكتب عادة بيكون الحرف الحاء أو الجيم أو الخاء تحت الحرف اللي قبله. يعني مثلا لو عايز أكتب كلمة مثلا محمد هو الاسم، فأنا بكتب كلمة محمد كده، الميم بعد كده الحاء بعد كده حرف الميم بعد كده حرف الدال. طبعا هنا حرف الحاء تحت حرف الميم. عادة بنكتب الحاء كده بالشكل ده، بتكون تحت الحرف اللي قبله. يعني ممكن نقول كلمة تانية، كلمة فجر. طبعا فجر اللي هو دون. تمام؟ فهنا حرف الجيم بيكون تحت الحرف اللي قبله، اللي هنا حرف الفاء. لو عايز اكتب كلمة فخر يعني برايد، فهنا بكتب كلمة فخر كده. تمام؟ فعادة حرف الحاء أو الجيم أو الخاء لما بيجي في نص الكلمة بيكون مستوى الحرف تحت الحرف اللي قبله. دلوقتي هنتكلم عن حرف الدال وحرف الراء. دال راء، ازاي نكتبهم بشكل مختلف، وازاي نعرف نقرا الحرف ده والحرف ده. نفس المشكله طبعا موجوده بين حرف الذال وحرف الزين. تمام؟ طبعا الفرق في النطق هو ان الزين بتتنطق الزين وحرف الذال بيتنطق زي كلمه الذان. تمام؟ هنا حرف الذال. لكن في مصر على فكره بننطق حرف الذال عاده بننطقه زي حرف الزين. لكن ازاي نعرف الفرق بين الكلمتين؟ الفرق بين الحرفين في الكتابه. عادة حرف الدال وحرف الذال بيكون زاوية. تمام؟ يعني مثلا لو هكتب كلمة ذئب، طبعا ذئب يعني وولف. تمام؟ أو لو هكتب مثلا كلمة مثلا فهد. فهد طبعا يعني بالانجليزي
شيت هنا. تمام. فهنا زاوية حرف الدال وحرف الذال هو زاوية. لكن لو هكتب كلمة زي كلمة رجل أو رجل يعني مان، فأنا بكتب كده. فهنا مش زاوية، هو الخط كده لكن مش زاوية. مثلا حرف الزين لو هكتب زيت أو زيت يعني اويل، فأنا بكتب كده. تمام. هنا طبعا مش زاوية، هي بيكون بس خط مايل. آخر حاجة معانا النهارده هي حرف الصاد وحرف الميم. في ناس كتير بتشوف ان الحرفين بيكونوا شبه بعض في الكتابة، لكن طبعا حرف الصاد لما بيكون في أول الكلمة أو في نص الكلمة بيكون كده، وحرف الميم بيكون كده. يعني حرف الميم بيكون دايرة صغيرة، لكن حرف الصاد بيكون شكله كده وبيكون أكبر شوية وبيكون فيه خط بعديه. يعني مثلا لو عايز أكتب كلمة صبر، صبر يعني patience، فبكتب كلمة صبر كده. تمام. لكن لو عايز أكتب مثلا كلمة موز، موز أو موز يعني بنانا، فبكتب موز كده. طبعا هنا هي بس حرف الميم هو دايرة صغيرة، لكن هنا طبعا شكل الحرف مختلف شوية. أتمنى الفيديو يكون مفيد بالنسبة لكم، وتقدروا تكتبوا بشكل أحسن وتقدروا تقروا بشكل أحسن، وأشوفكم في الفيديو اللي جاي.